الاخوان ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد. جيناكم اليوم باخبار جديده، اخبار زوينه بالنسبه للخدامي تاع تركي. راه باقيين كما قلنا، وعاد ما تزادوا بطولات اخرين كنتسناو غير نكونفيرماو لي كونطرا ديالهم باش نديرو عليهم حتى هما فيديو جديد ونشرحوا المسائل ديالهم. اما بالنسبه لهذا الفيديو انا جايب خبر اللي احسن من لا تركي اللي هو دوله سنغافورة. الناس اللي ديجا عندها فكره على مدينه دوله سنغافورة غتكون عارفه بانها من احسن الدول في العالم من ناحيه نظافتها، من ناحيه ثقافتها، ومن ناحيه الصالير ديالها وخداميها. الحاجه اللي هي الاهم واللي جايين نهضروا عليها حنا اليوم. الوغ اللي بغيت نقول لكم اليوم هو عندنا بعد الخدامي في سنغافورة في دي زوتيل، اوتيل 5 ايطوال وفي ريستور وفي دي ريستور. هاد الخدامي اللي هما قيدوهم هنايا باش نقول لكم كاع التفاصيل كلها وما ننسى حتى شي حاجه. الوغ الريسبسيون خاصينا فيها 4 ستاف، 4 الناس. الصالير ديالها 1494 امريكان دولار. نعاود الريسبسيون خاصنا فيها 4 الناس، الصالير ديالها 1494. وبيان سور لا بيرسون خصو تكون عنده تجربه في كريسبسيونيست وكون تيهضر بالونجلي، ضروري ما يكون تيهضر بالونجلي. البوست الثاني غارسون ويتر، غارسون سرباي، خصو فيها 6 الناس. ملي كنقول 6 الناس ولا 4 الناس فاش قلت على ريسبسيون يعني يقدر يكون بنت يقدر يكون دري، ما كاينش مشكل. رجعوا غارسون خصنا فيها 6 الناس، الصالير ديالها 1270 امريكان دولار. 6 الناس في الويتر في السيرفيس الصالير 1270 دولار. كنعاود باش يكون داكشي واضح. من بعدها كيجي كومي خاصني فيها حتى 6 الناس، الصالير ديالها 1120 دولار، 1120 دولار امريكان دولار. شاف تاع الكوزينه خاصني فيها جوج الناس، الصالير 1867 دولار. الكوزينه الشاف خاصين فيه جوج الناس، الصالير ديالها 1867 دولار. كوك اسيستنت هو الكومي ديال الشاف، كومي تاع الكوزينه خاصين جوج الناس. الا كي لاحظتوا فاش قلنا 6 تاع الويتر تاع لي غارسون تيخصو معاهم 6 تاع لي كومي، ولا غارسون تيكون عنده الكومي ديالو. بنفس المساله دابا بالكوزينه، جوج لي شاف تاع الكوزينه ويخصوهم جوج لي اسيستون ديالهم. الصالير تاع لاسيستون الكوزينه 1867 دولار. باردون لا سمحوا لي، لا شيف الكوزينه 1867 دولار والاسيستون ديالهم 1494 دولار. الو شيف الكوزينه 1867 دولار ولي كومي 1494 دولار. الكوتشن كوموند هو اللي كيدي لي كوموند، المهم تيكون في الكوزينه يدي لي كوموند يسربيهم من الكوزينه لي سيرفور. هادي خاصين فيها 4 الناس، الصالير ديالهم 1120 دولار امريكان دولار. الفالي هو الشخص اللي تيكون قدام لوطيل تيقبض السوارت ديال الطوموبيلات من عند الكليان يمشي بلاصيون، هذا هو الفالي. خاصين جوج لي فالي، الصالير ديالهم 1270 دولار. الفلور اتاند هو بحال تنقولوا الهاوس كيبين، هو الناس اللي كيكون في الفلور يلقي شي حاجه، شي واحد دير هذيك شي حاجه في شي شومبر، شي حاجه تنسات، تيكون مكلف بليطاج. دونك فوالا خاصين فيها 10 ديال الناس، الصالير ديالهم 1270 دولار. نعاودها، الفلور اتاند هما الناس اللي تيكونوا مكلفين بالتنظيف لي سيرفيس، تيكون في وسط الفلور، تيكونوا هما بزاف، يكونوا ايكيب، تكون عندهم الغوفرنونس ديالهم، وتكون مجيرياهم في التوقيت في البروغرام. الوغ خاصين فيها 10 ديال الناس والصالير ديالهم 1270 دولار. كنتمنى نكون كلشي كان واضح بالنسبه لكم الاخوان. هذه فرصه راه لا تعوض، لان سنغافور راه هي باش تمشي لسنغافور راه بزاف، لان واحد البلاد اللي تديفلوبات في واحد الوقيته صغيره وتديفلوبات بزاف.
راه ولات كتنافس بلدان كبيره، لا من ناحيه الاقتصاد، لا من ناحيه نظافتها، لا من ناحيه ثقافتها وكل شيء. الو هاد لي كونطرا كما كتعرفوا حنايا ناس غادي تقطع اللعيبه. كما تعرفوا حنايا اون اجونس دو ريكروتمون، سمحوا لنا على الصداع، كاين شي وحدين كيديروا شي حاجه لتحت. باش ما ننساش هاد الخدامين كلهم لي كونطرا اللي قلت لكم. فوالا هاد الكونطرا هادي فيها عامين تاع الخدمه، ومن بعد على حسب الا تقاديتو مع الا كان بنادم تيخدم مزيان وعجب مايلوت راه يقدروا يعاودوا معاك. دونك كيما قلت لكم حنايا اون اجونس تاع الريكروتمون، كنقادو لك الورك فيزا ديالك، الفيزا ديالك، وتنتكلفوا لك الطياره ديالك، وملي كتمشي لسنغافور الماكله والسكن على حساب الخدمه تدفعوا لينا حنايا مليون مغربيه اللي هي 10000 درهم انكلود الفيزا والاقامه ديالك تما والخدمه والسكن والطياره. دونك فوالا كنعاود باش يكون داكشي واضح، لان بعد خطرات تيصيفطوا ليا الناس دي كومونتير ولا ميساج تيقول لي عاود شرح لينا. دونك فوالا كنتمنى نكون شرحت لكم كلشي مزيان، وتنتمناو الخير للجميع، وبنادم يزعم وينوض يقلب على راسو، وهاد الفرصه هادي بنادم خصو يستغلها ويستثمر فيها. وبسلام عليكم.